وكده يا حبايبي بعد ما طلعناها خلاص من الفرن كده حطيناها تحت الشوايه دقيقتين وخليناها خدت الوش القمر ده، وده كده شكل طبقنا النهائي. بجد طعمها تحفه جدا، مش قادره اقول لكم ريحتها عامله ازاي. بتمنى تجربوها وتقولوا لي كده في الكومنتات اذا كانت الوصفه عجبتكم ولا لا. هستنى منكم دعمكم دايما، ويا ريت يا ريت يا ريت تزوروني دايما على قناتي على اليوتيوب اكله جنان، هتستمتعوا جدا بكل ما نقدمه فيها. نتقابل باذن الله في وصفه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا كلنا عارفين كده دي كده أكلة ايه. هنعمل كده مع بعض البتنجان المسقعة باللحمة المفرومة، هنعملها مع بعض بطريقة حلوة جدا وسهلة جدا، بتمنى انها تعجبكم. بس اهم حاجة احنا غسلين البتنجان بتاعنا والفلفل بتاعنا كله. هنبدأ نقشر التقشير بتاعها دوت، القشر بتاعها دوت، ونبدأ نرجع تاني مع بعض نشوف هنكمل ازاي الوصفة بتاعتنا وهنعمل اللحمة بتاعتها ازاي. بتمنى ان انتوا تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه عشان يوصل لكم كل جديد، وكومنت بسيط كده عشان ده اللي هيرفع معانا الفيديو باذن الله تعالى، عشان القناه مش هتكبر الا بيكم يا احلى متابعين باذن الله. طبعا انتوا شايفيني بقول احلى متابعين والقناه ما فيهاش مشتركين كتير، بس انا كانت قناتي الاولانيه كانت شغاله كويس وكانت تمام، بس عملت حركه كده غباء مني فاتقفلت. ف بتمنى يا رب كل متابعيني حبايبي اللي كانوا معايا في قناتي يجوا بقى هنا، علشان انا حاسه ان انا في القناه هنا لوحدي. اتمنى كل الفيديوهات باذن الله توصل لكم جميعا، وتعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه عشان يوصل لك كل جديد، وكومنت بسيط كده علشان خاطر عشان خاطر يوصل لك كل جديد باذن الله تعالى. يلا نقشر البتنجان ونرجع تاني معاكم باذن الله. دلوقتي يا حبايبي كده قطعنا البصل كده معانا علشان خاطر نفرم بقى نحط فيها اللحمه المفرومه بتاعتنا. هننزل معاها قرن الفلفل ده، وطبعا اي ماده دهنيه انت حباها. هنعمل كده نقلب نقلب نقلب. وطبعا هنا الناحيه التانية هنا كده حاطين الزيت كده معانا علشان خاطر ننزل فيه البتنجان اللي احنا عملناه. قطعنا البتنجان كده بالشكل ده. اكله سهله وحلوه جدا ومش هتبقى تقيله، هنعملها مع بعض باذن الله مش هتبقى تقيله ولا اي حاجه. هنفضل نقلب كده في البصل بتاعنا لحد بس لما يبدا يحمر كده شويه، ونرجع تاني مع بعض. اتمنى ان الوصفه تعجبكم وتكون خفيفه على قلبكم يا رب العالمين، وما تنسونيش ابدا من دعائكم وكومنت ظريف عشان ده اللي هيرفع معانا الفيديو باذن الله تعالى. طبعا احنا هنا بنعمل اللحمه البصله، بنفرم البصله بتاعه اللحمه معانا، ومعانا هنا كده البتنجان بتاعنا هيتحمر كده معانا، ونرجع تاني مع بعض نشوف باقي وصفتنا ازاي. وطبعا يا حبايبي بعد ما خلاص كده حمرنا كده البصله معانا كده، شوحناها شويه كده مع قرن الفلفل القمر ده، بيدي طعم وريحه بجد تحفه جدا. وطبعا معانا كده البتنجان بتاعنا بيتحمر هو كمان. نزلنا عليها كده بمعلقه صغيره من الثوم المفروم. وطبعا البتنجان احنا بس عايزينه ياخد اللون الذهبي ده كده علشان خاطر يبقى شكله حلو كده في البان بتاعتنا كده. هنفضل نقلب كده شويه، وبعدين هننزل عليها بمعجون الطماطم قبل ما ننزل عليها باللحمه لحد ما التومه بتاعتنا تحمر معانا كده. هنرجع تاني. وطبعا يا حبايبي كده معانا التومه احمرت بالبصلايه كده، هننزل عليهم بالطماطم بتاعتنا وهنقلب الكلام ده كده كله مع بعضه. وطبعا هنحط لها التوابل بتاعتنا، الملح والفلفل والكمون دلوقتي حالا مع الصلصه بتاعتنا. هنسيب كل الكلام ده بقى ياخد كده تقليبه مع بعضه، ونرجع نشوف هنحط اللحمه بتاعتنا ازاي في الصلصه عشان تبقى طعمها طعم كده في قلب البتنجان بتاعنا. ودلوقتي يا حبايبي بعد ما حطينا الملح والفلفل كده هنقلب تقليبه كده ونسيبها بقى مع نفسها كده تاخد غلوتين، وننزل فيها اللحمه المفرومه بتاعتنا ونرجع تاني مع بعض. واشوفكم باذن الله بعد ما تبدا الصلصه بتاعتنا تبدا كده تتسبك شويه، ونرجع تاني مع بعض عشان نعمل معانا احلى مسقعه باللحمه المفرومه، وباذن الله ما تبقاش تقيله كده ودسمه معانا. اتمنى ان الوصفه تعجبكم وتكون خفيفه على قلبكم. يا ريت تفتكروني بدعوه حلوه وكومنت كده حلو عشان هو ده اللي هيرفع معانا الفيديو. بتمنى كل الوصفات تعجبكم وتكون خفيفه على قلبكم يا رب العالمين. خليكم معانا لحد ما نشوف شكل طبقنا هيكون ازاي. دلوقتي يا حبايبي كده خلاص معانا كده بقى اللحمه الصلصه بتاعتنا استوت معانا كده. هننزل عليها كده باللحمه، والطريقه دي بقى بتدي طريقه اللحمه دي بالطريقه دي بتدي للطعم المسقعه بتاعتنا طعم تاني خالص. هننزل بقى عليها كده ونفتت اللحمه بتاعتنا كده في الصلصه قبل ما تعمل معانا كده كتل كده.
هنفتتها ونقلبها كده تقلبتين ونسيبها على الصلصه تاخد كده غلوتين مع بعضها، ونرجع على ما نخلص تحمير المسقعه بتاعتنا، البتنجان بتاعنا يعني. بجد هتاكلي احلى مسقعه من غير ما تبقى دسمه ولا تقيله ولا اي حاجه من الحاجات دي، ولا بتعمل لك حموضه. دلوقتي يا حبايبي بعد ما خلاص كده اللحمه اتشوحت معانا وشربت الصلصه بتاعتها كده، هنبدا نقفل عليها كده وخلاص. طبعا احنا بنحمر البتنجان بتاعنا ياخد طبعا اللون الكريسبي كده، اللون الذهبي قصدي اللي احنا عايزينه اهو. هنبدا بقى ان احنا نرصهم كده في البان بتاعتنا كده معانا. الاكله دي تحفه جدا بجد، خفيفه وطعمها حلو جدا، واكله اقتصاديه طبعا في الايام الحلوه اللي احنا فيها دي. بصوا كده معانا اللحمه كده خلاص استوت معانا وشربت كل بقى الصلصه اللي احنا حطيناها. هنفضل بس نقلب فيها كده لحد لما تبقى ناشفه كده معانا شويه، علشان احنا لسه هنعمل الصلصه بتاعتنا بتاعه المسقعه القمر بتاعتنا كده. خلاص احنا هنقفل على اللحمه بتاعتنا وهنسيبها بقى ونبدا نحمر باقي البتنجان بتاعنا علشان خاطر نعمل احلى صينيه مسقعه في الفرن. بجد حكايه. اتمنى تجربوا الوصفه وتزوروني دايما على قناتي على اليوتيوب حله ضغط او اكله جنان، هتلاقوا فيها كل الوصفات خفيفه. وبجد بجد بتمنى يا رب كل اللي يشوف كده، اللي يعدي كده بالصدفه على الفيديو بتاعي يشوفه يعمل لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه عشان يوصلك كل جديد، ويعمل لي كومنت ظريف كده عشان ده اللي هيرفع معانا الفيديو باذن الله تعالى. هنبدا نرص كده الصينيه بتاعتنا ونرجع تاني مع بعض. دلوقتي يا حبايبي بعد ما خلاص كده حطينا طبقه من البتنجان وطبقه عليها من اللحم المفروم كده، هنبدا نغطيها كده تاني بالبتنجان والفلفل بتاعنا، وهنبدا نعمل معاكم بقى الصلصه بتاعتنا اللي هتكون خفيفه خالص. طبعا احنا شايفين احنا كده رصيناها مخلين مفيش فراغات خالص كده فيها، بجد عظمه جدا. طبعا انا صفيت البتنجان كده من الزيت، بس طبعا البتنجان معانا لازم بيبقى شارب شويه كده من الزيت، بس على قد ما قدرنا كده صفيناه كده من الزيت. طبعا قطع الفلفل كده ننطورها علشان خاطر ما تبقاش كلها في منطقه واحده، عشان واحنا بنقطعها بعد كده تبقى شكلها حلو معانا. هنبدا بقى نخلص كده كل الكميه معانا ونرجع تاني مع بعض نشوف شكل الصينيه بتاعتنا ونبدا نعمل الصلصه بتاعتها معانا. اتمنى كل الوصفات تبقى خفيفه على قلبكم يا رب العالمين. خليكم معانا للاخر لحد لما نبدا نعمل الصلصه بتاعتنا بتاعه المسقعه اللي هتكون خفيفه ومش هتحتاج بقى تتقلنا بعد كده وتبقى تقيله علينا كده في الاكل ودسمه والكلام ده كله. لا مش هتبقى دسمه خالص، لان احنا هنعملها بالزيت بتاع البتنجان نفسه اللي كنا محمرين بيه. اسيبكم بقى كده دلوقتي ونرجع تاني واحنا بنعمل الصلصه بتاعتنا. وطبعا يا حبايبي بعد ما خلاص رصيناها كده وشايفين شكلها القمر دوت، هنبدا بقى نروح للوك بتاعنا اللي كنا بنحمر فيه البتنجان. طبعا احنا شايفين حبه الزيت الصغيرين دول كان الباقي بتاع البواقي من البتنجان. هنبدا بقى نجيب معانا التومه بتاعتنا. طبعا احنا هنا كده هنقعد بقى نقلب البتنجان القمر ده التوم بتاعنا القمر ده كده. هنفضل نقلب قلب قلب كده كل الحاجات دي لحد لما ياخد اللون الذهبي كده معانا، ونبدا نحط له الخل بتاعنا قبل الطماطم، او ممكن تحطي الطماطم وبعد كده تحطي الخل مفيش اي مشكله. بجد هتعملي اطعم صلصه. طبعا احنا كنا شايفين ان الصلصه قبل ما نحط الثوم ما كانش فيه زيت او ماده دهنيه كتيره ولا اي حاجه، ده هم حبه صغيرين، علشان كده هتاخد معانا وقت في تحمير الثوم. وبعد كده يعني ممكن تعمل الوك بتاعتك كده شويه ولا حاجه تتعالج بعد كده في الغسيل، بس مش مشكله، بس عشان ما تبقاش الاكله دسمه جدا معانا، لان مهما هنصفي البتنجان لازم هيبقى فيه شويه من الزيت. فاحنا هنقلب قلب قلب كده كل الكلام ده كده مع بعضه، ونجيب الخل بتاعنا. مش قادره اقول لكم ريحه الثوم بجد تحفه جدا، مع بقى الزيت دوت طبعا اللي كان متحمر فيه البتنجان، الزيت بقى مع البتنجان مع الثوم بجد مدي ريحه عظمه جدا. خلاص كده الثوم احمر جدا معانا، هننزل عليه بقى بشويه كده من الخل. في ناس ما بتحطش
خل كده في الصلصه بتاعت المسقعه، بس بجد الحته دي التركايه دي بتديها طعم فظيع جدا. وهنا كده هنبدا بقى واحنا حاطين الخل كده هنبدا ننزل عليها بشويه كده من الملح، ان احنا كده بنعمل شويه صلصه كده، بنحط الملح الصلصه بتاعتنا محتاجه. والتركايه التانية اللي معانا هنحط كده ربع معلقه كده من السكر علشان تعدل معانا طعم الصلصه، ما تبقاش تخليها دسمه كده وتقيله معانا، ولا بتسكرها ولا اي حاجه. هنبدا ننزل عليها كده بالصلصه بتاعتنا. وطبعا هنا كده الخل بيغلي معانا، هنبدا ننزل عليه بالطماطم بتاعتنا. وطبعا احنا خلاص حطينا الملح وحبه السكر الصغيرين، فاضل ان احنا نحط كده شويه من الفلفل الاسود. وهننزل عليها بقى كده بشويه كده من الميه المغليه علشان ما تبقاش الصلصه معانا تقيله ولا اي حاجه من الكلام ده. وهنا كده في الخطوه دي نقدر كده نشوف الملح بتاعنا مظبوط ولا لا، واذا كان الملح محتاج شويه كمان نحط شويه كمان من الملح. وكده ظبطنا الصلصه بتاعتنا، ويا دوبك تاخد غلوه واحده ونقفل عليها ونبدا نشوف هنكمل وصفتنا ازاي. اهم حاجه بقى لما نظبط كل الحاجات دي، يا ريت ما تنسونيش في اللايك وشير وسبسكرايب للقناه عشان يوصلك كل جديد، وكومنت ظريف كده زيكم عشان ده اللي هيرفع معانا الفيديو باذن الله تعالى. خليكم معانا لحد ما يبدا يغلي غلوه واحده ونرجع تاني نشوف هنكمل وصفتنا ازاي. وبعد ما زودناها كده معانا يا حبايبي خلاص كده هنجيب بقى علبة زبادي ونضربها عليها كده على الوش، بجد بتخليها طعمة جدا. طبعا احلى حاجة في المسقعة دي ان انت لو مش عايزة تكملي اكلها بقى، لو اتبقى منها اي حاجة ومش عايزة تكملي اكلها، ممكن تحطيها في الفريزر عادي وتكمليها عادي في اي وقت زي ما تحبي. طبعا هنجيب علبة زبادي دلوقتي ونكمل بس وصفتنا، بجد بتخليها عظمة جدا وريحة وشكل وطعم تحفة جدا، وبتخليها خفيفة كمان قوي معانا. لما خلاص كده وطبعا يا حبايبي بعد ما خلاص كده عملنا عليها الزبادي، طبعا مسخنين الفرن كويس جدا، وهنبدا ندخلها في الفرن بتاعنا في الرف اللي في النص علشان خاطر ما تتلسعش معانا من تحت خالص. اتمنى ان الوصفه تعجبكم وتكون خفيفه على قلبكم يا رب العالمين، وما تنسونيش ابدا من دعائكم وكومنت ظريف زيكم كده علشان ده اللي هيرفع معانا الفيديو. يا ريت تخليكم معانا عشان نشوف شكل طبقنا هيكون ازاي في الاخر. اتمنى ان الوصفه تعجبكم وتكون خفيفه على قلبكم يا رب العالمين. ودلوقتي يا حبايبي عملنا كده، دخلنا الصينيه في الفرن وطلعناها، دخلناها في تحت الشوايه كده وخدت الوش بتاعها القمر ده. مش قادره اقول لكم طعمها وريحتها عامله ازاي. بتمنى تجربوا الوصفه وتقولوا لي كده في الكومنتات اذا كانت الوصفه عجبتكم ولا لا. هستنى منكم لايك وشير وسبسكرايب للقناه عشان يوصلك كل جديد. هنقدم طبقنا ونقطع كده في من المسقعه بتاعتنا ونرجع تاني نشوف وصفتنا وطبقنا هيكون ازاي. بتمنى تعملوا لي لايك وشير كتير، لايك وشير كتير بقى علشان خاطر يوصل الفيديو كومنت كبير كده، علشان خاطر هو ده اللي هيرفع معانا الفيديو باذن الله تعالى. كده يا حبايبي نكون وصلنا لاخر وصفتنا. بتمنى تكون وصفتنا خفيفه على قلبكم يا رب العالمين. مش قادره اقول لكم ريحه المسقعه كانت تحفه جدا، ريحه اللحمه المفرومه والصلصه كل الحاجات دي كانت تحفه جدا. بتمنى تجربوها وتقولوا لي كده في الكومنتات اذا كانت الوصفه عجبتكم ولا لا. هستنى منكم لايك وشير وسبسكرايب للقناه عشان يوصلك كل جديد. بجد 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 اكله المسقعه دي كل الاطفال بتعشقها. ممكن عادي تحطيها في الفريزر كده تبقى حاجة سريعة عندك معمولة جاهزة للأطفال، بجد تحفة جدا ومغذية جدا لأولادنا. بتمنى تجربوها بنفس الطريقة وتقولي لي كده في الكومنتات إذا كانت الوصفة عجبتكم ولا لأ. هستنى منكم لايك وشير وسبسكرايب للقناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.